هاي الفداغية الله يكون بعونكم. من صباحة الله الساعة 5 الفجر، لا ظل بيت ولا شيء، العالم غرقت صعد الماي عليها، لا اله الا الله، لا رحمة ولا من ينادي. العالم قعدت الصبح لقت روحها مسيسة بالماي. ها وين تحكي من تنادي؟ جاي يعبر من مكان لمكان. وهذا البيت ناس غرق، اهله طلعوا.